بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. رئيس الحفل المبجل وأساتذة الكرام وزملاء الأعزاء، إني أريد اليوم أن أتحدث أمامكم حول الموضوع شهادة حسين رضي الله عنه، فأرجو منكم أن تستمعوا كلامي بكل من الالتفات والتوجه. أيها السادة والأفاضل، هناك وقائع تاريخية في التاريخ الإسلامي وكوارث عظيمة وذكريات خالدة لم ينساها الدهر ولم ينسج عليها عنكبوت السهو والنسيان، وما تحلل صيتها في صخب الأسواق وشب الحياة. إن الزمان خلدها وحافزة الإنسانية وعتها، وحصلت منها البشرية دروسا وعبرا. يا إخواني، من هذه الوقائع الباهرة الخالدة التي يعتز بها الإسلام ويفتخر بها الدين هي حادثة هامة، هي حادثة شهادة الكريم النبي سيدنا حسين رضي الله عنه، سيد أهل الجنة، ابن فاطمة الزهراء الغيور، قرير العين لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ولد أسد الله الغالب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. وقال: الحسن والحسين هما ريحان من الدنيا. يا شباب الأمة الإسلامية، من المعلوم لديكم أن سيدنا حسين رضي الله عنه استشهد في معركة الحق والباطل شهادة الغيورين الأحرار الأبطال في 10 من شهر المحرم. إنه بذل نفسه الغالية، لكنه لم يقبل أن تخفق تلك الراية الإسلامية التي أعلاها ورفرفها أسلافه الغيورون. إنه ودع وطنه العزيز من مهبة الوحي والبركة، لكنه لم يقبل أن يفشو الجور والفساد والبغي وهو حي. إنه ضحى بعزته وشهرته وفخامته، لكنه لم يقبل أن تخبو تلك المصابيح التي نورها أبو أمه سيد الكونين محمد صلى الله عليه وسلم. إنه تعانق العش والجوع والقتل، لكنه لم يقبل أن ينكس ذلك الدين الذي سقاه أبوه أسد الله الغالب بدمائه النفيسة الغالية الصافية. أيها الغيورون، إنه تحمل المشاق، إنه تحمل المخاوف، إنه تحمل العقبات من الأخطار والأحداث، إنه تحمل الغدر والحد، إنه تحمل الطعن والقتل والإيذاء، إنه تحمل الغربة والعزلة والخزي، إنه تحمل حزن الفراق من الإخوان والأقارب، إنه تحمل هموم القلب وهموم النفس. فالجملة: إنه تحمل كل شيء من النفس والنفيس حتى إراقة الدم، لكنه لم يقبل أدنى انحراف في الدين، لم يقبل أن يهون الإسلام نصب أعينه، لم يقبل أن يستولي المستبدون الجائرون. يا زهر الحديقة المحمدية، إنه مات موت الأحرار، إنه فدى نفسه فداء المخلصين المعتقدين، إنه اعتنق المنية اعتناق الأبطال الغيورين، إنه تلقى الموت بصبر باسم، إنه استقبل خطر الحياة ابتغاء لوجه الله. يا حسين، أنت فقت فوق الحاسبين وجاوزت خيال المتخيلين وحيرت المتأولين. يا حسين، ما أحسن شهادتك، ما أعجب شجاعتك، ما أكبر غايتك، ما أجمل عشك وجوعك. يفوح منه الرياح العطرة الطيبة التي تطيب بها قلوب الأجيال القادمة من المجاهدين، وتشتاق إلى تحمل العش والحمل كما تحملت يا حسين. كيف أذكر ذكرياتك يا حسين، وكيف أصف محاسنك، وكيف أمثل تمثيلا صادقا كما مثلته إذا أداء الدين في معركة كربلاء، بعيدا عن الأهل والبطن. والجدير بالسماء أن تتشقق، والأرض أن تتفجر، والبحر أن يموج، والملائكة أن تنزل، والإنسانية تبكي بكاء شديدا وتدمع دمعا غزيرا
على مشهد المنازل والسلوك التي قام بها معك أعداء الدين. ويا حسين، أنت قدمت تصويرا حقيقيا لهذا القول من الشاعر: إذا القوم قالوا من فتى كلت أنني، إذا القوم قالوا من فتى كلت أنني، عنيت فلم أكسل ولم أتبلدي، ولست بحلال الطلاع مخافة، ولست بحلال الطلاع مخافة، ولكن متى يسترفد القوم أرفدي. ففي الأخير ندعو الله عز وجل أن يوفقنا للاقتداء بهذه الأسوة العظيمة، وأكتفي بهذه الكلمات.